حلوة بفرماج العيد جات بنينه وهشيشه، واهم حاجة ساهله. تنحتاجو فيها 125 غرام ديال الزبدة، تنزيدو عليها vanille، كاس ديال سكر glacé، تنخدمو كلشي مزيان، تنزيدو عليه 4 ديال الفرماجات النوع اللي بغيتو، تزيدو عليهم كاس لارب ديال الزيت، تخدموهم مزيان، تزيدو عليهم نص خمارة ديال الحلوة، وتتبداو تزيدوا الطحين. normalement راه كل طحين والنوعيه ديالو وعلى شحال من غرام غادي تجمع لكم الحلوة. انا هنا تقريبا 400 غرام باش تجمع ليا العجينة، وغادي تبقى لكم خفيفة، ما تكثروش الطحين بزاف sinon غادي تفرتت غيولي مرمل. donc حاولوا غير تولي في هاد ال texture اللي وريتكم وصافي حبسوا. ومن بعد نتوما غديروا الشكيلات اللي بغيتو. انا كان صراحة الليل ودرتهم كبار باش ما نبقاش تنطيب فيهم بزاف. voilà جات بنينه، غطيب لكم ما كاملاش واحد 30 دقيقة. donc على حسب الفران ديالكم شعلوا من الفوق ومن التحت وما تخليوهاش تحمر بزاف، وديروا عليها sucre glacé من الفوق. ان شاء الله تجربيها وردي عليا. وهذا ما كان، ان شاء الله ما تنساي ميعادنا الفيديو الجاي.